السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني أخواتي، مرحبا بكم معنا اليوم في هذا الفيديو جديد. اليوم عندنا الجديد ديال التكشيطة، التكشيطة بالثوب ديال الثليجة، مخدومة بزواق المعلم ومخدومة كذلك بالتعصاب بالليد. درنا ليها الطرزة هذه، جات راقية ورائعة ديال هاد التكشيطة بالثوب ديال الثليجة، الثليجة مبرة، الموديل راقي ورائع. هاد الموديل، هاد التكشيطة ديال واحد السيدة، واحد المتتبعة ديالنا كاينة في بلجيكا، يعني تواصلت معنا، صيفطنا ليها الالوان اللي كاين عندنا ديال الثوب، واختارت يعني الموديل، خلاته يعني قالت لنا ديروا الموديل على الذوق ديالكم. يعني اختارينا لها هذا الموديل هذا، درنا لها هاد الزواقه، جات راقية ورائعة، يعني مخدومة بالتعصاب بزواق المعلب ديال الماكينة، ومخدومه بها الضفرات، يعني الخدمة ديالها كتجي راقية ورائعة. الى عجبكم هذا الموديل غتسكرينيه وصيفط لينا في الواتساب، حنا نقول لك الثمن ديالها بشحال كطلع بالثوب وخياطه والارسال. الارسال راه داخل وخارج المغرب، يعني فين ما كنتي راك توصلك حتى للدار. كاين هذا اللون هذا، باقي عندنا منه هذا اللون، وكاين الوان واحدة اخرى، يعني كاين في الموف، يعني كاينين موديلات راقيين ديال الثوب ديال الثليجه مبره. يعني ما عليك الا تواصلي معنا في الواتساب باش نرسلوا لك الالوان اللي كاين عندنا ديال الثوب ديال المليفه او ديال المبره الثليجه. تواصلي معنا في الواتساب، حنا غادي نرسلوا لك الالوان اللي كاينين باقيين عندنا، وعزلي منهم اللون اللي بغيتي. يعني الموديل ديالها كما كتشوفوا راه راقي ورائع، وحتى الثوب ديال هاد المبره هادي، يعني الثوب ديالها راقي ورائع. الا عجبك هذا الموديل غتسكرينيه وصيفط لنا في الواتساب، وحنا راه غنقول لك الثمن ديالو بشحال كيطلع بثوب وخياطه. بالنسبة للمحل عندنا راه كاين في سيدي بنور في دكاله، يعني ما عليكم الا تواصلوا معنا يعني في هاد الارقام ديال الهاتف، يعني راه فيهم الواتساب. الا كان عندك الثوب وبغيتي ديري هذا الموديل هذا، راه تواصلي معنا في الواتساب، غنعطيوك العنوان ديالنا وصيفط لنا الثوب، وحنا راه غادي نديروا لك هذه الخدمة هذه. يعني لبسه راقية ورائعة، خدمة فيها متقونه، يعني خدمة ديال نفس خدمة راقية ديال التكشيطه، مخدومة بزواق المعلم ديال الماكينة. التحتاني راه دايرين ليها الثوب ديال الكريب، وعندها الفتاحي، يعني الفتاح الجناب، والخدمة ديال التعصاب. يعني هاد التعصاب هذا راه كيتخدم بالليد، التعصاب هذا كيتخدم بالليد، يعني داخله فيها الخدمة ديال الماكينة والخدمة ديال الليد. المحل عندنا راه كما قلنا كاين في سيدي بنور في دكاله. اللي ما عليكم الا تواصلوا معنا في الواتساب باش نرسل لكم الالوان اللي كاينين عندنا ديال هاد الثوب ديال الثليجه مبره، وغتعزلي منهم اللون اللي بغيتي. الارسال راه داخل وخارج المغرب، يعني راه كتوصلك حتى للدار، يعني فين ما كنتي كتوصلك حتى للدار. بالنسبة لهاد الطرزات هادو درنا من القدام، وراه كاينين حتى في الظهر، يعني دايرين لها الطرزه ديالها هنا فين جات في الجنب. يعني الخدمة ديالها كتجي راقية ورائعة. نتمنى ان شاء الله هذا الفيديو يكون نال الاعجاب ديالكم، ما تبخلوش علينا بال partage وبالضغط على زر الاعجاب باش نبقاو ان شاء الله دائما نشاركوا معكم الموديلات اللي كنخدموا في المحل. يعني راه كنشاركوا معكم، مثلا الى عجبكم شي موديل راه كتسكريني الموديل وكتصيفط لنا في الواتساب، وحنا راه نتكلفوا بالثوب. الا ما كانش عندك الثوب حنا راه كنتكلفوا به، يعني ثوب وخياطه. كان عندك الثوب راه كنعطيك العنوان ديالنا وكترسلي لنا المحل وكنديروا لك هذا الموديل او شي موديل واحد اخر. الا كان عندك شي موديل واحد اخر راه كنديرو، يعني اي موديل كان عندك راه كنديرو. الارسال داخل وخارج المغرب، يعني فين ما كنتي راه كتوصلك حتى للدار. شكرا لكم على المتابعة، والى اللقاء في فيديو جديد ان شاء الله.